عبران شموت عسر خلطة عمصهم كمهرمو نحاتاتهم من دحرسي هكذا كمان عمصهم تاغلبل كمهرمو نحاتاتهم من دحرسي تاغلبل نعم الله سبحانه كابنشتهم كسعابيهم زفلتو نسلا زغلو نفس وكف نودع عبدو نفس وكف نحاول نسقف له طويلو أي كمهرون تقبلوا لهم عمتهم كمهرين حاتياتهم من دحرزي أي كذكرني بزاوية رسول واي كابي يسلع عنه وزع 10,000 دحرة معلتات كذا مش بيت إسرائيل زاد وغيدا إزي لحقاقاتي قبلهم كأتوه قبلهم كتحفه أنا أملاك كونو من ساتو اسمه كونو يومي بالإجزاء دحرة معلتات تين مثل إسرائيل حدش كله كيدان كأتوه يزيد دانك يكبر كله كيدان بزعبة حدش كيدان يزال بزعبة أنا نسخاتكم من زلنا يا خيدان كما يؤكد أنا هذا خيدان يزيد دحرنا نحقاقاتي على حسابهم كأتوه قبلهم كتحفه سأزع بحدش كده بدنجز الصحة أبصلها ذوكر حكي يلا الحقاقات أبيك صحفي أب حسب ده مالتي بحري ممكن وزي بقى نايسان استمرار مرت وزارة كولوش DNA كود حكي after DNA صحف حجي حاجة قول عن بهذا تولد كابتنا يكون يدي DNA يوصل. سأزي عارفين شو تفنى تكون تغيير أبي تصحيح له أفتح DNA تصحيح. عين فريد يكون شغله يكون كورشات للماش أبي تصحيح له أفتح DNA تصحيح. سأزي أبون عندنا ولا عند خستاير له أو تصحيح له تصحيح بس يا ابنائي تبغى عهيوة خون أي حاجة قالت أفتح بيني حجيو ودو دي إذن حق عبودي أيقون أنت خفلت أنت عم تقول بيني ما تديني كودي حقي كتحسوي كده كتصبروا كده إذا بس قال أما نفسك عديني سبحانه تورش ويتعيبها عليكم سياسي بعدام كلنا كفت ناي عدام نجر زورس ناي DNA ناي DNA ناي حتات DNA ناي عمل صاديني عمل صنيع تبهات سخا عمل سلز جبر كاتر جبر أي جبر عمل صنيع سلامته ودا عمل ساسون ودا عدام ساسون DNA خاناي من إخزابير عمل صديقة أي عمل صن كفل التلادة شيء نت DNA نات كايز مرمرات DNA خان من كابا عدام سلز عمل صنيع ودا عمل صنيع كما حيش يقولي قاعد يسمعني ترى ما حيش يتكلم أغير بس مزارع كل شيء إتيم أودو تسلم مهان ويس نمرو نعرور واي مهان لا تغيره يصير لكن يصير نبرس كستاي مهان مش دوت مش عارفونه تغيره ده وين ديك after the NS كوميديا ودا عدام كاهو فقيرنا سأزغط كيف طوينا أو اشتغازلو DNA أو اشتغازلو مننت كيرانو أو اشتغازلو زرعي كيرانو بخال زرعي كتكارو ويتايلو أوكي ناو يا أمسا كبو معناتي مدحان مالت مدحان مالت كابتي عراكيت عداماوي مننت ناي سلمات مننت ناي حاجات مننت سيطان زملكو مننت مقلدان مننت مدحان بحدش مننت متكا مننت ويدا يبقى اتي ناي حاجات مننت ناي قزارشو حقلو إذا ناي تنك مننت كان ناي قزارشو حقلو كل نقر بحدي فانكشن بقلنا تسامع لهم بس حقي كما يمثل وزابير مجمع خفتر قالوا مو كل نقر حق عقامته حج زابير
معها ولا نتسيقون المستعز قبل هذا حسب سيستم سلزغمته كل نجار بتسيستم أتي عبد إبراهيم بمعرفة تنيش إبراهيم بورد غسلت زابير تاجر حكي مش حاجة حجي تمالت صحيح بمعرفة ورقة بليت صحيح بليت تبتعت من تايلاند وقال وين اللون من كذابين ما هي صحيح أملاخ زازة وقطرت مت ورقة بليت حكي أملاخ زازة كل نجار ناتشورال الحرام وطعي الحرام وخطبونا ماي نقول كل مرة عمل زبان يعرف بيتكوين ما يعرف مثلا هذي بينا وين ولا بيتكوين ولا ما له تزاي كوين بس ناتشورال ما ينامي نقول كل زمان حكي زابر ضربته أوش ناقة حق له معنا قاعد يدبرنا أوكي تجاوب يا ولد رومي ما عرف شو عاد رومي شوعت أحواتي نتوم حق زملتو يتزارب زلهم وصل بيوتو ساعة زلهم بالعلميو حق خم زمل كله أي تفضلوا حق تفضلوا أولوش انتايز بالله أحواتي أنا نمن يتزارب له نتوم حق زملتو يتزارب له حق زي تفضلوا تغير زي هاي تفضلوا زي أخذ تغير حق مالك أحوالي أنا من يتزارب له نتو حق زبطه حق سوالو حق سب كنت حاسس خليكم عيال خليكم معاش حق عامله أكيد فيكس إجابة حق ذات كلامك كله أنا جمرة ست بيرو يقولون ساسي بتسيت سوهنا يقولون ست أنلس إجابة بعلو نزيل لو تتزاجر إجابة حق خدمت كله أبتنا يتي سيستم يزود أيقول نعمل لبنا حق الله إجابة فترة حق الله تايت حق دم نشوف دراسة هذا ما تصار إنسان تعيده تشوفه أما عندهم ليش تشوفه لب ما بتحتنا يفوتني ساكن صراحة نبدأ نتاسع أفلتاتكم تتبرم مثلا أصحابكم فلتوا أيد فلتوا نلبي أمسكنوا أيد أمسكنوا ويلبي بتعمق أنا زي عرفت تسارح اللفتين كيف صلاحي عشان نمزغنا لنا يلكم كتب مسكناتهم كيتب مسكناتهم لحزين مسكنكم معهم اللي بصراحة تقالت حق تقالت سامي شو بعيسى كل أكلاتنا زلوا السيستم إكزامير سيستم أقامته فلتوا يتفلتوا بعد يفانكشن كلكم رسح ما يتصار بيرنتات يسار سيستم أكلاتكم زلوا سيستم ويحق إن حدا تبالاشوا ناموتهم لبهم مسرح عليه كل عليكم مسرح عليه ويقال تقولوا لك عيسى بحري موت بس قام كبرنا الله سيد زابير أو أكلاتنا زم أمته حكتها كم يبيسر عين فوتالينا جني سنة شعورها ما يبي كل عين فوتالينا جني بوك صفرها ما يبي وات عين غلبنا جني وات نايب عنه مسرح له وش تاوي كم يبي يحقق حجكم بساينس تفلتوش ما بيز تبليعك كذكارو بيقولوا كيف لو تغابطان قالوا ما لديك وتغلو قالوا نقول يا رب سكوا تعالي ما تحق أكلاته بقى عبتي في القط وسقاله طبعا يقولوا هلا بزي في القط يسار حق أكلاته كمان عمل أما فسنا حق أما فسنا دائما حق كل التحق حق نفس هو البهرامي حقي حتى أفتهم زي أمر زسرة حق حتى الموت أفتهم زي أمر زسرة حق منفس الحر منفس كا بكريستوس زتحدث وقوله أما منفس كا زسرة عينة حق تاي حق منفس
هيوت نحن أبو كريستوس هاللي أنت يسرع حق حياة موت كابزي كتقالا قلايت سلسي حكي حياة الموت منفس وتسرع حسن ولا يتعقص ولا يتصلم ولا يبل تحق حياة الموت قدنا تقول شعب صار أبناء فلتات سنة سرعات قال نستمر بسيطة فلتات سنة سرعات قال نأمره نمنفس أفكتي قبله منفس حق اللونات ناتو كايدان سرعاتنا تسمى كريستوس تولوت المنفس حقي منفس هيوتي زمرو حق منفس هيوت مالت كابز منفس هيوتي زمرو صنقو نغير يزوت أملاها نغير يزوت كابتي بكريستوس يلا حاجات الموت يزوت ندحر قنتلك حاجات ندحر قنتلك موت أمرات مهدنية سياسي باولوس ملالو أحواتي أنا نتوقع كذبوت إزارب زلو سبي وتوسع زلو ملو علمي حق خمس ملكونه أيتفوتني تعينت حق كل عينت حق أكلات وكون غير حق منفس وكون غير حق عمرو وكون غير وش عينت حقات كلنا نقدر فانكشن نقدر بحق حجر عين عبنا زم صوب باولوس تيسبعين سبيتي سبعة بهوتو سع زلو بحق سبعة سرتي سبعة أنتم وتدنا كابت حق سبعة فتحتي سبيتي سبعة بهوتو سع زلو انتهى بحق سبعة سرتي سبعة أنتم وتدنا بحق سبعة سرتي كونت فتحتي أخذت حق سبعة سأسي سبيتي كما عملت سبعة ولا سبيتو بهوتو سع زلو بحق سبيتو أسور دي كونت بسرعة بسرعة لا أنا استطرح يقول ونات كده أنا ما قلت سرعة أثناء كده مستعد مر مسابيتي جالس سلسلة بقى سبيتي كنجي سبيتي سبعة بيوتو ساعة زبط تهج سبعة ده سبعة ساعة شوعات عبد زاد روتيلو ساعة شوعات بحرص على شوعات مسموحات تاخذ صلاة الله حق سبعة زي فقد الله تقول عم تحضر شكل فتن أكيد سبعة بيوت كساعة زلوا سبعة زدريات أي حبر زي فتو تقول عم تجزا أي حبر سات فتو تقول أديات فتو تقول كم زبان نقدر سبعة أبزين تكتير سوز دليل راح يزبان حج أسرتي أيوة فإذا أنا بحكي كده مرعى مع سرت خالد بحكي سبعة فتحتي أخبار عبسك أسرتي حج خمسين أي سبعة يا حج نحن حارة وصل خوينا موضوع حارة من قد تاني ناي مودرن سبعة تاني زحاس مسيرك نيغوشيشن لك سمع معتقد وفي لا تربو تاني مسيرك برازر لا دهر عربياته نقدر معاش بردات الله ماستر وين عارفه اليوم بردات بقى خدي انا احد اشكورس جميره انا مشكاو تمرت جميره كيت وصل دابل بجحبا نغورو ايسر سرحت وين كان حق سبع تحت وين انت يا منقد كمو طالبوا سبع سبعين أنت متأجنا كانت حق سبعين تاع تحتي فيها حارة عم سيختار تطلع ديلا بنتات مالت مبارس سبعين بيهو تغلص نغال سبعين تغنت زماوي سبعين بيهو تغلص نغال سبعين تغنى تاعت بحال زماوي سبعة أنت متأجنا كانت حقي حارة وتعامل نخالف سبعي أنت ولد أي زماويت إيه ترى لا سبعة بيهو تقول له نخالف سبعي أنت وين أنت عتبان زين زماويت حرة إذا سبيت إذا سبعي شقاني أشبيرو قال يا هرم قال خونه دخونه حدا خالف سبعي بتعامل تعم راي تعم
كابل وتشوف جنب كلام تاعك بيرفكت تمرع وكيله انت تقدر تسوي تتمرع انت تعرف زين ما ويته نوري حكات كفونا غير بأملاك كفوني بسرطة سيزن تعرف من السبب نتصبع عدل تغيرنا ولا يرجع سبعة مسموتين غاد انت وينه انت معي حرام اوكي حجم اولوس دعوة سبعين سبعيتنا يكون كله نحضر يكون زمان احواتي ايه شو كم دما نسخته نعم فرمنت فربي نغال نتغاموتا ستنسى كتكونوا بسرعة كريستوس كاب تحكي موتكم أحواتين إحنا دما نغالب نتغنقوا نغالب سبعي مالتي نعنا 5 بيتي سبسلنا نازل الحج نغالب سبعي من تغنقوا نغالب سبعي بمقانها فرنا عملاق من تغنفري كاب تحدش سبعي كنولد بنتي مالتي سبعي زي المسلوك فرا وتسينا يمتن نايت حدا وتسيتي ولا سيزا عبتنا حاجات عالم كلنا فرينا حاجات فرين أكون هنجي قلنا هذا سبعي كوينا عندنا نعم لا فرمن تغفر نغالي مالت نتغموتات ستنسى نسؤال يسوس من تغنكم أحواتي نسخاتكم ودما نسخاتكم نعم لا فرمن تغفر نغالي نتغموتات ستنسى كتكونوا بسقا كريستوس كاب تحكي موتكم كابتي أبلغ فاسكم زعيز نبار حكي حتى الموت تاكلكم يوم يجي موتكم عند حري دقي مسيح تزين عاهم كجزاكم كملككم ككايدكم أكيد السوق ساعة زلوكن كريستوس ناتوتكم أيتكم سأزم جمرة هاوي تقالك حدك حتى أقبل كاب زمان النتيجة حرام وغام كاب زمان حتى أقبل كاب زمان يموت من النت حرام وغام مالتي دحري غنا يمنتو ناي كريستوس كو ناي كريستوس مسكون كا نعم لا زغون فريقات فرش سلازي تنام كريستوس لكبسي مسكون تايل حدا بناي حدا يمسلنا بارس بسماي سبيت الجيم اب كدان كورنثوس معرفش بيش غزاره كلها تايم سبعي مستعمل زران هذا ده كيس انت يزور مستعمل زراس حدا سقا يزوروني برينسيبلز اذا الله ما تو برينسيبل سبعي تقتل الوقت غير بعد حدا مستعمل زران هذا ده كيس مستعمل زران تاع الحريف حدا سقا بسقا كل نغيرنا تخاف سخانات تخاف لمتى سبعي نفس بيجي يلقب حدا سقا ما يخونوا صحف سلازم ولا أبداس غير مرعش بشبا أيهابو شو سيرمون سبعين مسبت لك شو حدث كده برنسيب إذا عرفت أما فسك إتنا كريستوس لكن جنا مسؤول تاني حاجة منفس سنسي لك أهم سبعين مسبت مثل كذا حدث كذا هو بحرقة حاجة من بركلته أيقونون نتعامل على زكاة محاسب أي فلوس مش نقول حج بمنفس أنت مس كريستوس لكن مس كريستوس ده هذا منفس هذا عم لحظة زكاة الموسم خليه مس كريستوس ده أنا هذا كذا مس كريستوس هذا مخنا كله سبعين يرنا يزول بناء سبعين المسلم كله سبعين كله أتقاوس خاص بلك كله أوادي كله زنا بامركا أكل نير حجز نير يزدزك حجي بس كريستوس زلاقة بالمسلم تاعي بمنفس هذا منفس كم مس كريستوس من قبل هذا المسلمين هذا جينا من سبعين من حلقة أنا حلقة شيطان من سبعين واحد هذا حوش تناقف ما في هذا القالوا كل مقدار قالوا مستحاول
أنا كيف بيو أجانب تنيرو مغرب داري تايلو كلنا نيرنا دي ناقلينا بأويات وتشم ناقليهم كابي زي أويات كلنا نتكلم قلنا ناقلي بأويات ناقلي زي أويات أو نعلم كلنا سيطان قزعات نيرو لفتون سي يهوي آيوي dan bisa mencapai بكريستوس تحقق حالته بزي كريستوس نخيكا صلاي اب لعليها سلطان الله ناي صلاي ነገር አባጋ ኦፕሬሽናል ይሰራል ስለዚህ ሀብት ናይ صلاي ናብራ ህይወት ጸልማት ቀደም ኮንታይነር የሚልና ጸልማት ማለት ምን ሰይጣን ነው ጸልማት ነርና ስለምን ሰይጣን ጸልማት ስለሆነ አንሱ ሐደ ወላ ኢየሱስ ክርስቶስ ቆሎ ዮሐንስ ምዕራፍ 8 ካበቦም ይሉ አቦሆም ካመን ይሉ ዲያብሎስ ተቃብራው ምን ያምኑስ ይስገ በመንፈስ ተቀሪያሎስ እኛ ደክመን በክርስቶስ ወላም ቀደም ግን ደክመን ለምን ያሉስ አዳም ምስ ዲያብሎስ አመርቂና ይል ምስ ጸልማት አመርቂና ምስ ኃጢአት አመርቂና አግዚና ኸይር ክርስቶስ ኢየሱስ መሳቀጥ ያገርና እዚህ ህግ እንደተዳ አቀሆይ እዚህ ህግ ሙሴ reflection ናይት ውሽጣው ህግ ቆይ ኮንዙ ነው አማፈስና ሁሉ ዝግቦ ውሽጣው ህግ ናቱ ነጸብራ እዚህ ህግ አማፈስና ዘው ህግ ግን ንሰብ ከኸይዶ ተባህሪ ቆነ ታይቦ ለምታይ ከኸይዶ ይከል ስለምታይ ሰብ አሞት ይዘሉ በተህግ ንህይወት ይተዋል ነዚህ ህግ ዝገብሮ በህይወት ከነበር ይሉ ሳቶም ግን አበይ ነው አሞት ይሉ نحن قاعد نحكي بزي حق موسى لا حق موسى نقدر نقول نمتى نحقاقاته قبل بونس اب حسابهم كاتو افتناتنا ديني افتناتنا بحرس نزاتو بك نعوانا حجي ازنا براسي بهم يزم الله روميشن بخبي بهم اوتوماتيك قلعه بسب بتقرو خير ناتشورال تفضل شكرا نسب شكر بربعة محاور نبنتاي نيتشر إذا هنا بتصدق من الله سبحانه نيتشر ننفس بحكي من الله نيتشر بزوج تخلى على النهر من هنا المدرسة كل حتى تسبب أعمل وش نزيد حدث transformation أرسل سعي أوش تسعى أوش توم تدرجتي ما نزلنا كريستوس نزل برهان نزل نعم لخني نعم لخنا النتيجة إذا سويت شيء بحب سبعة مش نصرت نيرة سبعة مش موتاجين أنا بحب سبعة أنت في تحته جد سبعة مش موتوارا تحب سبعة ستيل كساق يا أخي مو يتقولوا صح شو عاد تتأتوا هاي فلتي كيف تقولوا هذا شو كيدي أنت زعجزي هاي سرها هجي كيف تقولوا تحب حاجات كمان sometimes بك أبا أمرنا مع سرت سلزت سنة مش أنتي بكريستوس لنا حرنا تتردينا بحرنا سنة مالس هاليلويا أجابهم صار حكي منفس كيوتي حتى حتى الموت أبغاكم أي سنة وياي هاليلويا إيش بتقولوا نا كريستوس نقرأ أبغاهم هالو حجي الصوت مس كريستوس حدا منفسه كم سبعة مسبيت مسلنا حدا سجاسهم وتعيدنا وتقع كبسنا نعم لا غبر فري صدقي هيوت سلام عرفت
ኢየሱስ ጌታ ሃሌሉያ ዩአር ብለስ ብፁዓን ኃጢአት ውስጥ ሀገር ስታይ ብዙ ቦታ ይባላል ብዙ ይለቁማል ብጽዕት ነዋልድ